السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور هانيه؟ نتمنىكم كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم شهيوات اسماء الياس. وشهيوة اليوم كما كتشوفوا هي عباره على كيك رولي بالليمون بالبرتقال. كيك اكثر من رائع البنات، نتمنى انه تجربوه وتردوا عليه الخبر ان شاء الله يا ربي. غنخليكم دابا مع طريقه التحضير ومع المقادير وفرجه ممتعه. اول خطوه باش نحضروا هاد الكيك ديالنا شنو كنديروا؟ هو خصنا نعسلوا الليمون ديالنا. عندي هنا قياس واحد 2 ليمونات جبتهم خليتهم رقيوق. حاولوا تجيبوا ليمونه تكون 2 ليمونات يكونوا قد باش كيعطيوكم دغيوره قد. المهم باش نعسلوهم غنحتاجوا 2 كيسان الماء وكاس ديال السنيده. بسم الله نبداو. غنجيب بخيله، ضروري شي حاجه واسعه. ندير فيها السكر بسم الله، وغنزيد الماء وغنديرو تيطبخ مزيان. عاد نرمي فيه هاد الدوائر ديال الليمون ونخليهم يتعسلوا على خاطرهم. هنا الماء اللي درت مع السكر هو طبخ. دابا غنزيد طريفات ديال الليمون ونخليه يتعسلوا على خاطرهم. ضروري يتعسلوا مزيان باش تحيد لينا ديك المروره من القشور ديال الليمون. بسم الله. وعلاش درتهم هكا في هذه واسعه؟ باش هكا كل ليمونه تاخذ حقها من التعسل، ما يجيوش شي فوق شي. الليمون ديالنا من بعد ما تعسل وارتاح هكا تيكون شكلو تيجي معسل وطايب وريحه الدار تبارك الله. من ريحه الليمون جات زوينه. دابا نجيب الطاوه باش نفرشو فوق منها. باش نحطوه اسمحوا لي. المهم دابا كنهزو الليمون وكنحطو فوق الطاوه ونخليوه على جنب وندوزو نقادو هذا نقادو كيك. ودابا ندوزو نتعرفوا على المقادير ولا المكونات اللي غنحتاجو لهاد الجينواز ديالنا ولا الكيك ديالنا. عندي هنا 6 ديال البيضات، عندي 6 المعالق ديال سكر سنيده، عندي 6 المعالق ديال الزيت نباتيه، و 6 المعالق ديال الدقيق فورس. هنا عندي 4 المعالق ديال الماء، 4 معالق عامرين كبار ديال الماء. شويه ديال الفانيلا، تقدروا ديروا سكر. هنا عندي واحد معلقه صغيره ديال الخل وقبيصه ديال الملحه. نبداو بسم الله. فصلت البيض الصفار البياض بوحدو. هنا نبدا اول حاجه هو نطلع البياض ديالي، غنزيد له قبيصه ديال الملح ومعلقه صغيره ديال الخل. علاش هاد الخل؟ حيت فاش كنطلعوه الا تعطلتو ما خدمتوش كيهبط كيعاود يسيح. هاد الخل كيخليه قابض راسو. يا الخل يا هذا عصير الحامض. بسم الله. طربت البيض، بيات البيض حتى بدا تيدير الرغوه. دابا غنزيد ولا الفقاعات دابا غنزيد 3 المعالق ديال السكر سنيده. بسم الله. و3 الاخرين ونخليهم نخلطهم مع الصفر. ساليت البيض هانتوما كيشتو واقف شاد قابط راسو. نحطوه على جنب. دابا غنخدم الصفر ديالي. هذا ما صلتوش ماشي مشكل فاش يكون البيض لاصق فيه وتخدموا الصفر ماشي مشكل. بالعكس لا عندكم تخدموا الصفر باش تطلعوا ابيض البيض وهكايا. المهم دابا غنخدم الصفر. غنزيد كي قلنا 3 المعالق السكر اللي باقيين. بسم الله. 1
جوج، ثلاثة. هنا خدمت البيض مع السكر تفتح اللون ديالو. دابا غنزيد ليه 6 المعالق ديال الزيت. بسم الله. غنبدا نخوي بشويه بشويه وانا كنخلط، تنسالي كميه الزيت اللي عندي. دابا غنزيد الماء كي قلنا 4 المعالق ديال الماء هم من الروبيني، وغنخلط مزيان. هنا غنزيد شويه ديال الفاني، واحد نص معلقه صغيره. بسم الله. صافي ونخلط ونبدا نزيد الدقيق بشويه بشويه. الدقيق ديالنا ضروري ما يكون مغربل البنات. غنضيفو على 2 فوعات كيف العاده، 2 معالق. نخلط ونعاود نزيد 2 معالق تنسالي الكميه اللي عندي اللي هي 6 المعالق الدقيق. هنا خلطت الدقيق مزيان، زدتو على 2 فوعات كي قلت لكم وخلطته مزيان. دابا غنزيد واحد شويه ديال بياض البيض على هذا الخليط هنا، غادي من بعد نرد هذا الخليط للجهه الاخرى، وتخلط ضروري بشويه بشويه من الفوق لتحت باش هكا بياض البيض ما يطيحش. دابا غنجيب هذا الخليط وغنخويه فوق بياض البيض. بسم الله. تقدروا تضيفوه على 2 فوعات ولا تضيفوه دقه واحده. المهم هي ديك الخطوه ديال انه تهزوا شويه ديال البياض وتزيدوا على الصفار على هذا الخليط زعما ديال الدقيق، حيت يكون الخليط ثقيل. كنزيدوا داك شويه ديال الابيض باش يولي خفيف وجاري باش يسهل لينا نخلطوه. بسم الله. غنبقى مستمره على هذا الحال هكا، نبدا نطلع البيض من التحت ونخلطو مع الخليط ديال العجين تيتخلطوا ليا مزيان. هاني خلطته مزيان بشويه بشويه حتى تحصلت على هذا القوام كلشي تخلط، بياض البيض كله تداخل ليا مع العجين ديالي. القوام الكيك هكا تيكون ما خفيف ما ثقيل. دابا غنجيب الطاوه ديالي، الفران راه سخنته من الفوق ومن التحت على 180 ولا 170 درجه. الكيك ديالنا كيف العاده غياخد ما غاديش يكمل 20 دقيقه في الفران. جبت الطاوه ديالي غنخوي فوق منها الخليط ديال الكيك ونحاول نملا الفراغات هما الاولين. بسم الله. كي قلت الفران راني مشعلاه، ضروري انكم يسخن والعافيه من الفوق ومن التحت. وتاكدوا بلي راه الفراغات عامرين باش هكا يجينا الشكل ديال الكيك زوين. نفرغ الخليط كله نشوف البلايص اللي موصلهمش نوصلو ليهم. بسم الله. نضرب الطاوه ديالي واحد شويه باش هكا السطح ديال الكيك يتساوى وهي ديك كل الفراغات اللي كاينين يتعمروا. صافي دابا غندخل الكيكه ديالي للفران ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. الكيك ديالي يعني يلاه خرجته من الفران باقي سخون. دوز 17 دقيقه تقريبا في الفران. صافي هذا هو الشكل ديالو، كتقيسوه ما تيلصقش ورطب. ودابا ندوزو نتعرفوا على المقادير. غنحتاج لهاد الكريمه ديال الليمون. عندي هنا كاس عامر ديال عصير الليمون، عندي كاس ديال السكر،
جوج بيضات، عندي قشور ديال ليمونه كامله، ومعلقه كبيره ديال الزبده. نبداو بسم الله. اول حاجه كنديروها هي كنديرو الليمون، كاس الليمون، كنزيدوه القشره ديالو بسم الله، قشره ديال الليمونه كامله، وغنضيف غير نص ديال كاس السكر بسم الله، نديرهم فوق البوطه يغلاو. وعلى ما يطيب لينا ولا ما يطبخ لينا داك الخليط ديال السكر والليمون وعصير الليمون، غنطرب جوج بيضات ديالي بسم الله، غنطربهم مع السكر. هي في الوصفه الاصليه كيديروا جوج بيضات كاملين مع جوج صفارة البيض، مي انا درت هنا هي جوج بيضات. المهم النتيجه كتجي هي هذوك جوج صفارة البيض، كيخلي الكريمه تزيد تعقد اكثر ولا تجي ثقيله اكثر. تقدروا بلاصه جوج صفارة البيض ديروا معلقه ديال المايزينا، هي معلقه صغيره. طربت البيض مزيان، تذاب السكر اللي زدنا والخليط ديال الليمون وهذا هذا السكر وقشور ديال الليمون، هو راه طبخ بسم الله. علاش كنديرو يطبخ؟ باش داك قشور الليمون والليمون يطلقوا النكهه ديالهم اكثر. غنبقى نضيفو بشويه بشويه على خليط البيض ديالي بسم الله. راكو عارفين السخونيه مع البيض وليو دايرين اومليت بسم الله. ضروري بشويه بشويه وتخلطو مزيان. وانتوما كتضيفو وانتوما كتحركو، ما توقفوش من التحريك. صافي حركت مزيان. غنعاود نرجع هذا الخليط الكاسرونه ونعاود نديرو فوق البوطه باش يعقد. ما تحبسوش من الحركه، ضروري تبقاو كتحركوا حتى تبدا الكريمه ديالنا تطبخ بقى صافي، وكنحيدوها من فوق العافيه. الكريمه ديالي بدات كتعقد، بدات كتطبخ. صافي هنا غنطفي ليها البوطه ونخليها تبرد على جنب. هذا هو القوام اللي كنتحصل عليه ديال الكريمه، كتجي خفيفه واحد شويه. الا بغيتوها تكون عاقده اكثر من هكا، غتزيدوا جوج صفار ديال البيض ولا معلقه ديال المايزينا. انا صراحه كنخليها هكا، من بعد فاش تبرد غتزيد تعقد اكثر. دابا غنزيد ليها قياس معلقه كبيره ديال الزبده ونحرك محدده فيها باش تذوب دغيا، ونخليها تبرد مزيان عاد نستعملها ولا نخلطها مع الكريمه ديالي. دابا ندوزو نقادو هذه الكريمه ديالنا. عندي هنا تقريبا 200 مليلتر ديال كريمه هولالا، وعندي هنا الكريمه اللي قادينها ديال الليمون. هانتوما شفتو كي عقدت. نبداو اول حاجه هي انه نطلعو الكريمه هو الاول بسم الله. ما كنضيفش ليها السكر حيت هاد النوع حلو. الا عندكم الكريمه اللي ما فيهاش السكر تقدروا تزيدوا جوج معالق ديال السكر بسم الله. الكريمه ديالي من بعد ما طربتها مزيان هكا تيجي القوام ديالها كتجي عاقده وشاده قابضه راسها كي شفتوا. صافي دابا غنزيدها الكريمه ديال الحامض، نبقى نزيد شويه بشويه تنحصل على المذاق اللي بغيتو يكون كتير، مذاق الليمون باين كتير كديروا كميه كتيره. بغيتي يكون هي مذاق خفيف ديال الليمون فيها، كديروا هي واحد الكميه صغيره. هنا تقريبا عندي واحد 4 المعالق، ونخلط هي بشويه هكا من الفوق لتحت. ولا تقدروا تخدموا هاد الطراب. وانتوما كتزيدوا كتذوقوا الكريمه ديالكم
واش توصلتوا للمذاق اللي بغيتو. يعني حتى هاد الالوان تبارك الله ما شاء الله زوينين، الابيض مع الصفيفر جاو غزالين. غنخلطها مزيان ونشوف الا باقي بغيت نزيد شويه ديال الكريمات الليمون نزيدو، بغيت نكتفي بها هكا نكتفي بها وندوزو هذا نمونطيو نحشيو الكيك ديالنا. تلفات ليا الهضره سمحوا ليا. وهنا من بعد ما برد ليا الكيك ديالي مزيان غنعمرو بالحشوه ديالنا. بسم الله. ديروا القياس اللي بغيتو. اهم حاجه انه الكيك ضروري يبرد. انا ما درتلوش هكا، ما روليتوش، خليتوه هكا مسرح، غطيتو خليتو تبرد. دابا غندير القياس اللي بغيت الكريمه. درت القياس اللي بغيت ديال الكريمه. دابا غنروليه. بسم الله. حاولوا تعطيوه شكل دائري. بسم الله. ما تخافوا والو، الخضايا كيترولع. دغيا تيدير زعما تيمشي معكم. بسم الله. صافي. اهم حاجه انكم تزيروه، هذه هي اهم نقطه باش يبقى محافظ على الشكل ديالو. صافي. دابا الكيك ديالي ولا كيك رولي ديالي ساليتو. غنديرو في الثلاجه. غنعاود نلف عليه. غنعاود ندور عليه السلوفان وغنديروه في الثلاجه على الاقل واحد الساعه المكانه باش هكا فاش نجيو نقطعوه ما يخسرش الشكل ديالو. ومن هنا تيبرد ويشد راسو ونتلاقاو في الشكل النهائي ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال شهيوتي اليوم ديال الكيك رولي. الحاجه الوحيده اللي درت انه داك السيرو فاش طيبنا هذا الليمون جبتو هكا ودرتو بفرشيط ولا مع الشيطه، دهنت به هاد الدويرات هكا باش يعطينا هاد البريون. وهذا ما كان. نتمنى ان شاء الله شهيوت اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم ونتمنىكم تجربوها وتردوا عليا الخبر. وبصحه والراحه وشكرا بزاف.